وبصح كتخلصوا مزيان؟ شوف، كيقول لك الفنانة لاباس عليهم في المغرب. كره كلشي لاباس، كره كتبان، ما غاديش يبانوا فنانة اللي تيخرجوا في ميكروات من بعد وكيقول لك بغينا صحتنا وبغينا هذا. بخير اللهم لك الحمد. خصك تعرف ت profiter من هذوك الفلوس، parce que تيجيو مجموعين، تيجيوش مفرقين، ماشي قليل ومداوم، هو كثير ولكن مقطوع. يعني انت خصك تكون تخدم la cabeza وتشد دوك الفلوس اللي تيجيوك مجموعين وتصرفهم على الشهوره وت investir وتقول لا راه الا خديتهم دابا ما نخسرهمش دابا، يقدر ما نخدمش انايا، ماشي ديما خدامين، غنحاول نقسمهم بحال شي شهرية باش تقدر تعيش بهم مزيان. تقدر تخدم مرة في العام تعمل مزيان، ولكن ما تخدمش العام الجاي. voilà. هادشي اللي خلاك دير استثمار؟ ضروري. شوف، انت الاستثمار اللي درتي، واش درتيه باش انت باغي ولا هو déjà كيعجبك، ولا درتيه حيت ما تايقش في ال domaine واش غيعيش مزيان من هنا؟ انا درتو على بزاف ديال الحوايج، حيت المحل اللي كنت خديت هو فين خديت الدار، donc ال promoteur بقات عندي به علاقة مزيانه، كنقول الا مشيت بلاصة اخرى راه ما حدو كاين داك ال promoteur تما. عاوتاني هضرت معاه قلت ليه كيف ما درنا في الدار ان شاء الله راه بغيت ناخذ عندك واحد المحل ربي يسر وداك الشيء، محل صغير. قلت له ناخذ وين نخليه بعدا نخزن فيه الفلوس، من بعد غدا ما نخدمش عندي واحد المحل، soit تبيعو soit تكري soit دير فيه شي activité. والوالدة كانت من الناس اللي شجعوني، قالت لي راه زعما ولدي الفن راه ما دايمش، دير لك شي حاجة de côté علاش ترجع. انا فكرت فيها هكا، داكشي علاش investit في salon de coiffure، واختاريت salon de coiffure حيت قلت زعما من الميادين اللي نقدر نجيريهم عن بعد، زعما ساهلين، راه يقدر يدخل عندك واحد يحسن راه تعرفها بكاميرا، ماشي بحال الماكلة ولا هذا انك خصك تحل ال rideau وتجلس وتحسب وداك الشيء باش ما ياخذش لي وقتي من الفن. ساعة لقيت اي projet الا درتيه خصك تكون فيه.